لو الحكاية فيها إن فيجو طب نتعرف اسمك ايه بس طب تعرف اسمك الاول ريمان سلام طب تقول ايه بعد السنه اللي فاتت حضرتك قلت ليكي حد جوه ليه 22 تمام تحب تقول ايه للقضاء السلام عليكم تعرف باسمك تعرف باسمك طب انت ليكي حد جوه يا حاجه طب تقولي ايه بعد السنه اللي تقلت انا يعني الحق حق يعني انا متخيله طبعا الحكم اللي خدوه تمام زي بعض تمام يعطل الطريق تمام طب يعني انت شايفه السنه دي يعني كويسه ولا السنه اللي تم الحكم فيها دلوقتي شايفه ان الحكم كويس ولا من وجهه نظرك لا لكن على الجهد اللي هم عملوه بيستحقوا اكتر من كده تمام